السلام عليكم ورحمة تعالى وبركاته. Je vous ai manqué un petit peu. عقلتوني. خالتي تماني، الحاجة تماني. على بالكم وين كنت في الحبس، واش درتكم؟ جبت ان اكسيدون تاع لي مينيونات تاع ما زمزم، كنت ولا غنبيعهم قدام الجامعة، وما جاني شغل دي بتيت بوتايك دي مينيونات، بصح فيهم ما صافي. جاوني الكونترول. الكونترول. السلام عليكم، السلام عليكم. عندك روجيستر لا كوميرس؟ قلت ندير لا كوميرس بصح بلا روجيستر، ونجرد كلش واش نبيع. طلعوني داوني لي جارد، واش داروا فيا؟ شافي بون نجبد لهم اوراق المجاهدين، نقولهم كنت في الحج، نبلعطهم، نحولي كلش. دونك لي مليونات بروميز ont disparu dans les scellés. سينون بون سمحت لهم البارح كيما نقول لك في الليل. جي في ان بريير ديكسيبسيون، ان بريير ديكسيبسيون. جي سويتي خالية، جي سويتي que ma fille بنتي سهيلة، بنتي سهيلة قربت مني دعيت لها بالموت، بعدا قلت حرام، دعيت لها ربي يحلها عينيها وتجي تشوف ماماها. صح انا وياها ضربنا بالشواقر عندنا 5 ans، بصح يافي اون غيزون، انا جيم با سا معاها، وهي elle veut l'imposer. واحد المرة خرجت لي بالخير، جاتني بالشاكورة مع رجلها من اللور زعما ولادها وجهها متنفخ هكدايا. جبت شاكورتها تتهضر بها في الباسا، هي ضربتني في وجهي. رحت للبريزيل باش نعاود فوقرتي. هادي تقول لي تشوي بال بصح ما نبانش بوتوكسين، بصح كي خرجت على بالكم من البياخ كنت هكدا كاع قول لي انت واسمك هكدا باش ما نعطيش لي نون تاع لي كاع معاودات اون لارج. فوالا خدت تماني. اليوم نعطيكم من بتيت غوسيت باسكو طلبوها لي بزاف المشاهدين في الانترنت. هادي جداتي، الحاجة تيتا. واش بك كانت تدور بالكريش في الجزائر. هادي تي تخي ريسبكتي، كانت تبيع، كانت عندها اوزين تاع الشمة، معروفة دايما تدور في الكالوف برا في التحقيق. هي اللي عملتني نشم، انا ما كنتش نعرف نشم. وبكري سيتي كلاس، في وقت بوستا، الله يبارك الناس. هذا في 19 سيكل دمي، في 20 دمي، مام في 21 دمي يكون كاين. انا حبست في 15 دمي في لا كولتور تاعي. على ولقاو اسمها النوخة. النوخة سي لابيتال دان فلور qui éclose au mois de printemps, et les gens pauvres ils la font sécher depuis l'ère des Turcs, des Ottomans, et après ils la mettent dans de l'eau qui prend la couleur rouge, on met un peu de sucre de canne et on le sert comme un sherbet. C'est bien. مازال حتى في القصبة حتى لدوكا، بصح فودغي تشي لاريفي في لونغوا تاع القصبة وين تشريها. جوزي على زنقة العرايس تعطيك موس، تطلعي الفوق جمع عليه بارك الدلالات وكاع، سي لا مور. Mais là, je pense qu'il faut aller à la Casbah avec un corps par balle et par couteau. Couteau. تروحوا وتحوسوا وتشوفوا بالطنطنفيل وطلع. يا ماما وانا كان براك نتفكر انا كنت صغيرة، كنت لاج دو 12 13 14 15 مع عمتي كانت واعرة صافية، باسكو ما خياتو ديفورسات، صبغت شعرها اورانج وهبلت، بخصبيت على المهابل. عبالكم لحد كاع سنانها توت سي دون لحتهم بالمارطون تيكار. تخلع. كانت تديني الغولينغ، كانت تديني كانت تديني الكتاني نعومو. كانت ليك وين جي مون بروميير امور، بصح امور فيرتو ماشي فيرتوال، ما كاش على ليبوك، ما كانوش لي بورتابل.
سيتي ان امور فانتاسماغوريك واسمو موحى رقيق مزعوق وقاع بس عند واحد 2 ساعة. انايا كنت نعوم نورمال، كنت نعوم بالبيكينات، عارفة كيف بالبيكينات، ماشي تشبكت براسي، حطيت راسي على حجر على روشين، قلت على موريسكا وصوتيت هكذايا. يا اخي جو سي تومبي سوغ ان روشي، هو رفدني داني لوبيتال معايو، داووني خيطوني. على هادي عندي هاد الضربة هنايا، وعندي الضربة هنا مخبية بالشعر. ومن بعدا بون à l'époque انا مواليا يبونسي با المارياج، يبونسي با هاد لي شوز وكاع. ولو جور وين جا يخطب توفات جدي، ولو جور وين عيطتو باش يجي يخطبني قالولي مات. قلتلو بوكو إلي مور؟ يماه جات للدار قالت لي سويسيد على جالك. Et c'est pour ça que j'ai beaucoup aimé la série Un amour impossible من le prêtre ou un des qui joue par exemple des couples. Par exemple طفلة فقيرة لا طفل عنده والعجوزة المسلمة تقول نو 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 tu vas épouser une fille de ton rang. يغيظوني. نحب المسلسلات، نحب الأفلام، نحب. وش وليت نكره نشوف هذاك الروتانا ميوزيك كاع هكدايا، كاع هكدايا عاودو. علاش؟ انا على بالكم واحد المرة رحت للبرج، كانت جايزة عامرة بالكات حبست، قلت هكذا باسكو اليوم لبست الفلوغي بغو فيغ بليزير، باش نفرحكم تقولوا ما تبدل، ماشي دايما بالخمارات توحك على العجايز. بصح انا حندير نعاود ندير الحيك مرمى، وندير العجا. حبست في الكات قالت لي سي كي فوت شيروجيان؟ قلت لها غير بخير، قلت لها دير لي الفيبرام، نحي لي الفيبرام. نسقسي قالت لي vous avez un visage angélique mademoiselle. كي قالت لي مادموازيل على بالكم جاني تالمون لو ستريس بليت فوقي حاجة. خالية كنت نشرب لي زانتيبيوتيك. قلت لها لا مادام سي ناتشوريل. قالت لي كال بو ترانسلوسيد، كال بوتي ايفازيف، كال كومبورتمون سوبجيكتيف، كال توندريس اموندريكس. وصلتني حتى للدار قالت لي une drôle d'odeur. قالت لي ça sent l'urine. وبدا درت هكداش الكانيش تاعها، قلت سي با لو بتي بيبي شيان كي في سا؟ قالت لي سان دوت. قالت لي بي سي دوفون كو سا سان. باش حبط من الطوموبيل خليت لها بلاكا باسكو من بعدا جي لافي جي بريي بور تو الموند. سيسي ايتون جي حبيت نقول لكم جو بريزونت aux élections. بارتي لو بونور بور تو الموند توس. ربيعة، وي ربيعة كبتك ولايتك. ماشي سي بيان لي جون يجيو يديرو دو توريزم عالجي، كيما شفتوهم لي سافوايار كيروحو لباري يديرو التوريزم، بصح ساكنين في سافوا. ايماجينيفو كاع لي بو فرونسي يجيو يعيشو في باري، سا الدرديقة. ديجا في باري كمان كاين يا با اسي دو بلاس بور لي الجيريان تاوعنا، وقيلا 10 مليون. ديرو على لي باريزيان ما يروحوش للصيف وكاع يميغريو، يخليو باغي لي زالجيريان. انا هكذا خممت. سيسي طونجي حليت نوفو سيت www.ادعي.com، تحطي جيميل جينار، ندعي لك 4 دعوات تو لي 2 موا. فوالا باسكو حبيت نعاود لا بانتور تاع دارين، مش كاع يقولوا لي ديري هكذا، ناس الجزائر كانوا يديروا هكذا. القلب السالي والخاطر الثاني على بعض.